الموضوع هاد الاطارات و les anciens joueurs و les entraîneurs تاع سطيف عطاو exemple. شوف الزين كيفاش عطاو exemple. قال لك par exemple لماذا عندما كان طاوسي على راس الفريق خدم مع ولاد سطيف، خدم مع رضا بن دريس، مع نصر الدين السعدي، كان مع كمال عباس، كان مالك زرقان، مع مالك زرقان. قال لك خدم مع les Sétifiens ومع staff technique. قال لك pourtant هادو ولاد سطيف c'est des entraîneurs. هذا اليوم راح جاب لنا des Italiens، كل واحد فيهم يخلص 75 مليون وما عندهم لا كفاءة. عطاهم 50% برك من la prime. la prime ما يدوش. على ال salaire، على ال salaire 75 مليون كانوا يدوا 75. وزاد مع دوك الطاليان. ايه voilà exactement. اليوم كاين les cadres يتسمى les entraîneurs وكاع. قال لك شغل حنا ولينا اليوم ما كان حتى حاجة. والله ما فهمت انا. وزيد رشيد الله يحفظك حتى يقول لي علاش. نعم. علاش تضحك علي؟ يضحك يضحك. انا في نروحوا زمان كنا نروحوا لوبيرا، نروحوا نضحكوا، رويش ربي يرحمه. الله يرحمه. قاعد les عليوه تحبسوا لنا ما ناش نضحكوا. جا هذا ال football تاع ميكي ولينا نضحكوا، اضحك وما يعطيهم الصحة راهم يضحكوا فينا. فيلم مليح. يضحكوا فينا. فيديو فيديو مليح. كان كي فيلم. شكون؟ فيديو. ah oui كنت professionnel. قال لك علي في فيلم كاع سعودية. السعودية. نعم. اليوم شاهدنا هو بدا 1 ديسمبر، من 1 ديسمبر حتى اليوم il a réussi à faire monter tout le monde contre lui. هاو ال problème. ولكن قال لك بلي بعض الانصار كانوا معاه، كاين اللي قال لك قال. نعم. هو كان صرح قال لك قبل نهاية، قال لهم لو نروح انا على بالي الناس تخرج برا دير منا des manifestations. هذا ولا اكثر مورينو. لا اليوم انا حاب نقول كلمة، c'est malheureux aujourd'hui. راه زين اليوم c'est malheureux.